بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب إن شاء الله كل من يتبع الطريقة هذه راح يروح منا السكر بإذن الله رب العالمين. طريقة فعلا مجربة ومضمونة للجميع، وأنا راح أسويها أجر لكل إنسان يعاني من السكر. اللي نحتاجه ربطتين كرافس، الكرافس اللي هو الأخضر العادي، ربطتين نغسلهم عدل ونصفيهم من الماي. ونحتاج أيضا لتر ماي، وراح نحطه بهالطريقة. راح نحط أول شيء بسم الله هذا لتر الماي، راح أضيف عليه الكرفس عادي على لتر الماي. بال blender راح أخلطهم. والحين بعد ما نخلط كله بهالشكل راح نحاول ان احنا نصفيه، نصفيه بهالطريقة. حاول انزل كمية كلها اعصرها لما تنزل كمية بالكامل. بعد ما صفيتها ارد احطها شغلة احفظها فيها، بطل اي شيء. هذه الكمية اللي سويتها لتر على حزمتين كرفس. والمريض السكر بإذن رب العالمين الصبح ياخذ له glass على الريج، وأيضا قبل كل وجبة، ويقيس السكر. مستحيل السكر يرتفع عنا بدون حبوب وبدون أبر. أتمنى يا رب لكم الصحة والعافية، والله يبعد عنكم جميع الأمراض. وشكرا لكم ودعواتكم لوالديني ووالديكم إن شاء الله، ويرحم موتانا وموتاكم. أجر لكل من يستخدم هذا الدواء.